بخير، سؤال طيب. بص يا باشا، المكنه هي قدامك اهي. بص ادي المكنه قدامك اهي، ما فيهاش اي كهرباء ولا اي حاجه. تمام. بص اول حاجه في المكنه هنا، بص عايز اشرحها لك. الجزء ده هنا في بكره اهي. تمام. في بكره هنا، البكره دي بتتفك بتتركب. وفي هنا بكره اهي نفسها برده زيها. البكر ده ليه؟ البكر ده عشان انا اعمل كده وانزل وانزل المكنه معايا. تنزل المكنه، ترفع المكنه معايا. عشان ايه الكلام ده؟ عشان كيس هنا، لو كيس طويل كيس قصير. يبقى دي اول معلومه. واضح كده الكلام؟ سهله؟ طيب. تاني حاجه، الباور هنا اهو. بص الباور بتاع المكنه اهو زي الكمبيوتر كده. بص اهو، بحط الفيشه هنا اهي اهوت، بحطها في الكهرباء. ادي زي ما انت شايف هنا، وده الباور اهو. كلمه الباور اهو، الباور بتاع المكنه. كده انا شغلت الباور بتاع المكنه. دي كلمه الهيتر يعني السخانات. يقوم جاي مشغل السخانات. تمام. ده الفان اللي هي المروحه. الثلاثه دول بيشتغلوا كده. تمام. سهله كده. يبقى ده الباور، الزرار بتاع الباور. ده الهيتر اللي هو السخانات، لان في هنا سخانات بتلحم، بشغل السخانات. دي الفان المروحه اللي هي بتبرد السخانات، عشان السخانات ما تحرقش. ففي مروحه بتبرد السخانات. واضح كده؟ طب ده بتاع ايه؟ ده بتاع السير اللي تحت. السير ده، بص شايف السير ده بسرعه وببطئه كده هنا اهو. واضح؟ بنبطئ السير اهوت. تمام. طيب ده الزرار ده بتاع لا قدر الله كيس وانا بلحم، قام جاي كيس مفتوح مني، قام جاي متك على على الزرار ده. بص بعمل شل المكنه خالص. لا قدر الله في حاجه اتكبت بتاع، بقوم جاي دايس على ده. ماشي. شل المكنه خالص، بقوم جاي عامل اهوت، المكنه رجعت تشتغل تاني. طيب ده العداد بتاع بتاع الحراره، بظبط منه الحراره. هنا بزود وبقلل اهو، بزود الحراره اللي انا هلحم عليها الكيس. لو الكيس خفيف بخلي الحراره ضعيفه، بخلي الحراره 100 ولا حاجه. لو الكيس تقيل بخلي الحراره 200 اهو. هنخلي مثلا هنا الحراره على على مثلا على 100 مثلا. تمام. السلام عليكم ورحمه الله. ده فيديو تسليم لمؤسسه النصر للعطاره. تمام. احنا شركه تغليف تك. تمام. احنا بنسلمه مكنه النهارده ان شاء الله، ماكينه سير لحام. تمام. بص يا باشمهندس، احنا ظبطنا لك كل حاجه زي ما شرحنا لك. المكنه شغاله زي ما هي. انا بس عملت فيديو تاني عشان نزلت الراس ديت زي ما شرحت لك من هنا. نزلتها، فكيت وفكيت الناحيه التانيه، ونزلت ديت شويه عشان الكيس اللي معايا قصير. فاهمني؟ انت لو الكيس اللي معاك طويل هتعمل هتفك وترفع اهو. بص اللحام اهو. بص الكيس اهو مفتوح اهو. بص زي ما انت شايف اهو الكيس اهو. تمام اهو. بص بسم الله كده. جايين هنا كده في الدليل كده هنا، وابدا ادخل الكيس بتاعي هنا كده بالراحه. تمام اهو. الكيس ماشي لوحده اهو. تمام اهو. بص البصمه بتاعت الكيس، اللحام بتاع الكيس. تمام. كيس لحم اهو. بص طبعا انا بفكه بالعافيه. تمام. بص اجرب لك برضو حاجه كمان. اجرب لك مثلا حاجه عشان تشوف برضو شكل البصمه وشكل اللحام. ده مثلا اهوت. بص الدنيا هنا. بص دي البصمه ودي اللحام اهوت. لحام جامد. تمام.